وزارة الصناعة رديتوها كل السيارات، والناس نسات القطاع الاقتصادي في البلاد هذه السيارات. انا pour moi الملف تاع السيارات خلاص هو تمشى normal. كي نعطي لك انا ما هو مصير المصنع تاع سوزوكي، واش راح تزيد فيك؟ هيا قول. على الاقل يعني absorber ال chômage في وعلاش n'y a que ça في، وعلاش ما طلبتوش المصانع الاخرين اللي راهي مغلوقه تاع سوناتراك، نفطال، ainsi de suite؟ ملف السيارات ماذا بيا ما نزيدش واحد يطرح لي. ما ناش حنا مصنوعين في الوزارة هذه غير السيارات. انا pour moi الملف تاع السيارات خلاص مشى، درك فيه مراحل لازم.